22 فيفري 2022. رانا في السويقة لهنا. Voilà, نخليكم التعليق لكم. Donc هذه نهج سليمان ملاح. وعليكم السلام ورحمة الله. Voilà. Donc عندكم نظرة الحالة تاع السويقة كيفاش راهي. Est-ce que تترمم ما تترممش، هذه حكاية أخرى. Constantine ma ville, page sur Facebook, Constantine ma ville, chaîne YouTube.